السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما يخص خلاط الهاند ميكسر، خلاط حوض الوش اللي هو الشجرة الشوكة حسب ما حضراتكم بتعرفوا اسمه المسمى بتاعه، كل ده هنشوفه على قناة محترف سباكة. ده الخلاط هنشوف هل التكلفة اللي هنجيبها عشان نحيي الخلاط ده من جديد هل هتقايم نفس القيمة بتمن الخلاط ولا هتكون أقل، وهنجيب الحاجة على ايدينا واحدة واحدة كده. هنجيب جميع الأجزاء بتاعته ونجمع الخلاط، ويا رب الحلقة تعجبكم، وإن شاء الله هتشوف الحلقة على قناة محترف سباكة. السلام عليكم.